بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين. اللهم يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار ويا خالق الليل والنهار ويا دليل المتحيرين ذلنا ويا غياث المستغيثين أغثنا يا غياث المستغيثين أغثنا يا غياث المستغيثين أغثنا توكلنا عليك ونفوض أمورنا إلى الله إن الله بصير بالعباد بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه ونسأله التوبة توبة عبد ظالم لا يملك لنفسه ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا. الفاتحة الشريفة مع تعوذ تسمية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا خفي اللطف أدركني بلطفك الخفي يا خفي اللطف أدركني بلطفك الخفي
يا خفي اللطف أدركني بلطفك الخفي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا باقي أنت الباقي، يا باقي أنت الباقي، يا باقي أنت الباقي. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا ملجأ ولا منجا منه إلا إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. ومن عذابك نستجير. ولا تكلني إلى نفسي ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين ولا أقل من ذلك. وأصلح لنا شأننا كله، وأصلح لنا شأننا كله، وأصلح لنا شأننا كله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعده ولا أمة بعد أمته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم يا كافي المهمات يا كافي المهمات يا كافي المهمات اكفي في مهماتنا ومهمات المسلمين. اللهم يا دافع البليات يا دافع البليات يا دافع البليات ادفع بلايانا وبلايا المسلمين. اللهم يا حل المشكلات يا حل المشكلات يا حل المشكلات احلل مشكلاتنا ومشكلات المسلمين. اللهم يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم يا رفيع الدرجات يا رفيع الدرجات يا رفيع الدرجات ارفع درجاتنا ودرجات المسلمين. اللهم يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات أجب دعواتنا ودعوات المسلمين. اللهم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ارحمنا في الدين والدنيا والآخرة. اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل وأصحاب سيدنا ومولانا محمد صلاة وسلاما وبركة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتغزيننا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين. یا اللہ، یہ ہم نے جتنے کلمات ختمات کی صورت میں پڑھے بوسیلہ سرور کونین جناب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنی پاک اور بلند ترین بارگاہ کے اندر قبول فرما. ان تمام مقبول اعمال کا ثواب ہماری طرف سے ہماری نبی پاک حضرت محمد مصطفیٰ احمد مشتبہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح پرفتوق ہدیتاً تحفتاً تبرکاً پیش فرما. آپ کے تمام ازواج مطہرات، اہل بیت اطہار، اصحاب کبار، تابعین، تبع تابعین، ائمہ مجتہدین، حفاظ، قراء، شہداء، صالحین، صالحات، مؤمنین، مؤمنات، سب کو اس کا ثواب عطا فرما. یہ ختمات جن حضرات سے منسوب ہیں ان کی ارواح طیبہ کو اس کا ثواب عطا فرما. حضور صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ، سیدنا عثمان غنی رضی اللہ عنہ، سیدنا علی کرم اللہ وجہہ، سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ عنہ سے لے کر ہم سب کی شیخ مکرم حضرت مولانا حافظ محمد ناصر الدین خاکمانی صاحب دامت فیوزہم تک تمام مشائخ سلسلہ عالیہ، نقشبندیہ، مجددیہ، چشتیہ، قادریہ، کبرویہ، سہروردیہ، صابریہ، علیہ کے جمیع مشائخ کو اس کا ثواب عطا فرما. ان سے جاری ہونے والے تمام ذیلی سلاسل اور ان کی نسبتوں میں آنے والے تمام متوسلین، معتقدین، حاضرین، غائبین، سب کو اس کا ثواب عطا فرما. اور اپنی مخلوقات میں سے یا اللہ جس جس کو تو چاہے جتنا چاہے عطا فرما. یا اللہ رحم و کرم کا معاملہ فرما، امت کے حال پہ رحم فرما. ان ختمات کے توسط سے ہم سب کو اپنی اصلاح کی طرف متوجہ فرما. ہر لمحہ گزشتہ لمحے سے بہتر فرما. نسبت کی تقویت کے اعتبار سے، ایمان کی تقویت کے اعتبار سے، سلوک کی تکمیل کے اعتبار سے یا اللہ ہمارے لیے اس رستے کو آسان فرما دے. اپنی محبت کی، اپنے اس معرفت کے رستے کو ہم پر آسان فرما. نفس و شیطان کے اندھے کے حملوں سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ نفس و شیطان کے مکر اور وار کو خطا فرما اور ان کے وساوس سے ہماری حفاظت فرما. ہمیں نجات نصیب فرما. یا اللہ رحمت کا معاملہ فرما. میرے تمام پیر بھائی پیر بہنوں کو سب کو یا اللہ خیر و برکت نصیب فرما. جو جس دعا کی امید رکھتا ہے یا اللہ اس کی دعا کو حق میں پورا فرما. اس کو نیک مقاصد کے اندر اور جائز خواہشات کے اندر تکمیل نصیب فرما. اور یا اللہ نعم البدل اگر کوئی دعا قبول نہ ہو سکی تو اس کا نعم البدل عطا فرما. یا اللہ میرے جو بھائی یہاں تشریف لائے ہیں سب کو بہترین جزائے خیر عطا فرما. ان کے یا اللہ آنے کو قبول فرما. ان کے قدم قدم پر ہزار درجات ان کے بلند فرما. نیکیاں اور سعادتیں عطا فرما. رحمتیں، عافیتیں، سلامتیاں، ایمان کی، اسلام کی، احسان کی، ایقان کی ان کو عطا فرما. اور یا اللہ جو آنا چاہتے تھے نہ آ سکے کسی مجبوری کے تحت یا اللہ ان کو بھی محروم نہ فرما. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. اللهم هذا اقبال ليلك وادبار نهارك واصوات دعاتك فاغفر لنا يا غفور. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہ کو ہر دم یاد کر، اس نام سے دل شاد کر.